منيح حاطين له؟ والله قوم بشكل يومي بدحر معاقل قوات النظام في محيط قمة النبي ونيس. توصل مع عبد بس جهزته على 24. يلا خلي القبة معك مسوي. بدك عالم ترصد؟ بس بدك عالم كانت ترصد على رفيق يا محمود. سكر سكروا الباب عين صيف، سكر باب البيك اب سكروا. ابي شياب سليم وين نزلت هذه؟ يا ابو حوم. ايه.